تفضل. كنت من حفلة القلعة القوية حلفت وقلت شغلي من تهيي، ما بدي بعد لا موسى ولا حنا ولا باري حدا ولو كان خيي. كنت من حفلة القلعة القوية حلفت وقلت شغلي من تهيي، ما بدي بعد لا موسى ولا حنا ولا باري حدا ولو كان خيي. رجعت فكرت في طلاب عنا بيجوني من عبكرة ومن عشي، رجعت فكرت في طلاب عنا بيجوني من عبكرة ومن عشي، وبيقولوا لي يا استاذ امتحنا انت مسؤول عن هالابرشية. أوف. وتيبقى الفن عايش في وطننا، قلت رح كمل الواجب علي، ما بدي بوجه طلاب المعنا لا اقفل باب مدرسة المواهب ولا اهرب من طريق المسؤولية. ولهالأسباب مع خيين جاي الزجل فيهن اشع حاله كفاية. ولهالأسباب مع خيين جاي الزجل فيهن اشع حاله كفاية. طيب. زين اللي خلق عنتر زمانه رفيقي ومستواه بمستواي. ولهالأسباب مع خيين جاي الزجل فيهن اشع حاله كفاية. زين اللي خلق عنتر زمانه رفيقي ومستواه بمستواي. وكمان الياس خليل المن حنانه، وكمان الياس خليل المن حنانه العروس الشعر لبسها عباي، وحمل تاج المعنى وصولجان ورفع كل مفرق درب راي. وشعر حنا فرح عبى مكانه بغيابه وانعكس مثل المراي. وشعر حنا فرح عبى مكانه بغيابه وانعكس مثل المراي. وإذا أخصامنا أبطال كانوا، أنا المشرف على مسارح زجلنا وأنا المخرج لأبطال الرواية. وبحفلة بتمري رغم التهاني وبحفلة بتمري رغم التهاني الإجوني عالقصايد والغناني. زماني حط فيي جرح موجع كسر لي خاطري ومرمر زماني. خسرت خيي الكبير الكان مرجع إلي والعيلتي وزعزع كياني، وبنادي حبوب ما فكرت ترجع دموعي تلتقي بدمعة حراجيل وببطرس ديب اخسر خيي تاني. وبحفلة بتمري رغم التهاني الإجوني عالقصايد والغناني. زماني حط في جرح موجع كسر لي خاطري ومرمر زماني. خسرت خيي الكبير الكان مرجع، خسرت خيي الكبير الكان مرجع إلي والعيلتي ومرمر. خسرت خيي الكبير الكان مرجع إلي والعيلتي وزعزع كياني، وبنادي حبوب ما فكرت ترجع دموعي تلتي نادي دمعة راجل وببطرس ذيب اخسر خيي تاني. خسرت خيي الكبير. ما هي الإعادة ما بنضلش فايقين عادي من غير عادة. اوف خسرت خيي الكبير الكان مرجع إلي والعيلتي وزعزع كياني، وبنادي حبوب ما فكرت ترجع دموعي تلتي دمعة حراجيل وببطرس ديب اخسر خيي تاني. وزجلنا لو ركن منه توارى ما رح نبكي ولا نشكي من الخسارة. وزجلنا لو ركن منه توارى ما رح نبكي ولا نشكي من الخسارة، لأنه قلبنا من الجرح أكبر من دموع التوجع والمرارة. وتيحيا المهرجان اللي تقدر عدد شعبه بعدد رمل الصحارى، وتيحيا المهرجان اللي تقدر عدد شعبه بعدد رمل الصحارى، وفلش عجبيل فوحة مرج أخضار بأرض حبوب إيمان وطهارة. رئيس الجمهورية الشعر قدر وعطانا رعايته بحق وجدارة، وإلو منا التحية بكل محضار ومن الشعبين إسلام ونصارى. رئيس الجمهورية الشعر قدر وعطانا رعايته بحق وجدارة، إلو منا التحية بكل محضار ومن الشعبين إسلام ونصارى. اوعى وش ممثلة نوره بيحضر، اوعى وش ممثلة نوره بيحضر، يا أهل طلته مثل المنارة. ويكتب عن أهالي الفن محضار. هالعبارة. كل شاعر حكي وغنى عمنبر ونشر نور الثقافة والحضارة بأشعاره، خدم لبنان أكتر ما بدها تخدمه أكبر سفارة. وهلا بعد ما الجمهور جمهر، وهلا بعد ما الجمهور جمهر تيهتز الفلك باقي إشارة. الإشارة من جنح زغلول أسمر تيسمعني أمير الشعر شوقي ويجي وجايب إلي تاج الأمارة. أوف أوف. ويا موسى الناس حفلتنا اجوها لحتى يسمعوها وينقلوها، ما بدن من جوابك او جواب النعومي بالقصايد يلمسوها. ويا موسى الناس حفلتنا اجوها لحتى يسمعوها وينقلوها، ما بدن من جوابك او جوابي النعومي بالقصايد يلمسوها. اجوا تا يقشعوا قوي وصلابي، اجوا تا يقشعوا قوي وصلابي، اجوا الاشعار ناطا يغربلوها، اجوا من جناح نسرين الروابي الرياش الما بتنفع ينتفوها. اجوا تا يشربوا خمر الخوابي اللي عندي امها وعندي ابوها، اجوا تا يراهنوا بسبعين غابي على الوراق اللي بدن يربحوها. وانا جاي معك صفي حسابي، وانا جاي معك صفي حسابي بحفل الناس عم يستنظروها. ما بدي حط فرد على جنابي ولا بدي اقتل العيلة وبنوها. تعا نعلى عن الليالي الكآبي، تعا نعلى عن الليالي الكآبي وعن الحرب وعن اللي شعلوها. تعا بالدف وبلحن الربابي نداوي جروح فينا فتحوها. تعا بعلم القراية والكتابي ليالي الجهل نمحل سودوها، ولشعار الزجل نعمل نيابي، وكتب تصدر عن الجوعين حتى بصفوف الجامعات يدرسوها. أوف أوف. وبأي عين بدي اليوم عادي ورفاق العمر احسبهن أعادي. بأي عين بدي اليوم عادي ورفاق العمر احسبهن أعادي. قلت معليش يا زغلول اصعاد الوطن مجروح افتح العيادي. بأي عين بدي اليوم عادي ورفاق العمر احسبهن أعادي. قلت معليش يا زغلول اصعاد. الوطن مجروح افتح العيادي. قبل حك المهند على المهند، وقبل شبك الايادي بالايادي، اسمعوا شاعر عن الغاية مجرد، اسمعوا مخلص ما بيخون المبادئ. 15 سنة والاخ اسعد رفيقي كان بطموحي وجهادي. 15 سنة والاخ اسعد رفيقي كان بطموحي وجهادي. انا واسعد صرفنا سنين، اسعد ليالي العمر عم سارح بلادي. افترقنا وما افترقنا بليل اسود، افترقنا بجو هادي وظرف عادي. وبعد ما بجو الزغلول غرد على القلعة انتقل حسون شادي. والادوار عملت بالقلب مقعد بفؤادي وما فرقته عن فؤادي. والادوار عملت بالقلب مقعد بفؤادي وما فرقته عن فؤادي، وعطيته بعد ما بقلبي تعمد جرن عيني بعد جرن العمادي. واخونا زغيب محمي باسم معبد بقلعة دير كانت للعبادي. واخونا زغيب محمي باسم معبد بقلعة دير كانت للعبادي، سرقها من المتن الله بيشهد حجر منها ما قدم له شهادي. وبعد ما بسرقة القلعة تعمد، وبعد ما بسرقة القلعة اتعمد، سرق من بعدها ولادي زيادي. وانا قاصد على القلعة مقصد تهدمها على راسي.